السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على شفيعنا وحبيبنا سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وصحبه أجمعين. قبل ما أبدأ أخواتي بالوصفة، كان توجه بالشكر لكل الأخوات الغاليات المشتركات في قنواتنا على تشجيعاتهم، على لما ألقى لايك كنحس بحبكم لي. ما تصوروش مدى سعادتي بتعليقاتكم وضغطكم على زر إعجاب. كنتمنى الله سبحانه وتعالى يسعدكم في حياتكم مثل تسعدوني. وصفتنا أخواتي اليوم تسمعوا صوت تيمو وهو يكح 24 ساعة ليلا ونهارا. وكان أبو عبد العزيز قدم فيديو اللي خاص بزيت السمسم وشلون لفيناه على صدره، وبصراحة يعني أعطيناه يشرب، مع أن الأطفال من الصعب أنهم يشربوا زيوت أو أعشاب، بالذات عند الأطفال إذا غصبتهم على شيء سبحان الله يرجعوا على طول، أكرمكم الله، يعني يتقيوا على طول. فما استفاد ورجعت عدت الوصفة مرة تانية، لكن بزيت أصلي. طلع الزيت طبعا اللي عطيته من السوق ما استفاد عليه. وواحدة من جاراتي جزاها الله ألف ألف خير أعطتني زيت حصلت عليه من إحدى قريباتها، يعني اللي عاملاه في البيت، اللي هو زيت السمسم، زيت الجنجلان، وكانت قد عملته في البيت بشكل طبيعي. وهذا هو زيت جنجلان أو زيت سمسم طبيعي. إذن في الوصفة أخواتي سنحتاج إلى سمسم طبيعي، زيت جنجلان، سنحتاج إلى طحينة، وسنحتاج إلى عسل أصلي. على العسل الحر نحتاج إلى الطحينة اللي هي ديال الجنجلان، وزيت سمسم أصلي. بالنسبة للزيت أخواتي أنا راح أخذ هنا مقدار 4 ملاعق، أضيف إليها 4 ملاعق أو 5 من الطحينة، بالعافية. راح تخلصي بعد العيد قبل خلص الخلطة. بالعافية. هذه 5 ملاعق من الطحينة، وأقوم بخلطهم جيدا إلى أن يتجانسوا، خصوصا بالنسبة للصغار ما يتقبلوا يعني الشيء إذا ما هو حالي. لذلك فإن إضافة العسل الأصلي يعني راح يخليهم يتقبلوا الطعم جدا ويشربوه. والعسل له فوائد عديدة جدا للصحة. سنأخذ ملعقة عسل. تفضل أبو عبد العزيز. طبعا نريد أن نضيف معلومة مهمة جدا بالنسبة للعسل، بأنه لا يجوز إعطاء العسل تحت سن إذا الطفل عمره تحت السنة لا يجوز إعطاء العسل. ممنوع إعطاء العسل لعمر تحت 1 سنة. يعني نقول أبو عبد العزيز للرضع بشكل عام. لا الرضع يأخذه، بس عمر تحت سنة ممنوع. هذه ملعقة عسل أصلي، وسنقوم بمزجها جيدا مع الخلطة. فبالطريقة هذه أخواتي راح يصبح الخليط حالي، طبعا راح يتقبلوه الأطفال ويتناولوه بشكل سهل. وللكبار أيضا الوصفة ليست خاصة بالأطفال، الوصفة خاصة. عبد العزيز خذ ملعقة، تفضل. يلا تابع. لا خذ
تفضل. ميرسي. وراح لذيذة جدا بصراحة. لا مع العسل بصراحة والله روعة. لا حتى الأولاد أي هذه اللي تقبلوها جدا، وأنا تقبلت. أنا الحمد لله حتى استفدت عليه الحمد لله. إيه وتميم ما شاء الله من أول استعمال راح تلاحظوا لأن كاين استفادة يعني. تعبنا مع تميم جدا لأنه كان الزيت مغشوش. أي الزيت اللي أخذناه لتميم بالأول كان مغشوش، أما هذا الزيت محصور عند أصلي يعني ما فيه نسبة غش لو أنه 1%. فأخواتي هذه صار عندنا خلطة العلاج هذه جاهزة. طبعا بالنسبة لعدد المرات عادي ياخذ 3-4 مرات باليوم، 5 مرات. هو مغذي ومفيد جدا وعلاج كذلك، وحتى أنه يرفع نسبة الذكاء عند الأطفال، يعطيهم حتى قوة، يعطيهم قوة بالنسبة، خصوصا نعرف الآن الأولاد لما ينمرضون تحس يعني ما عندهم طاقة ولا حيوية ولا نشاط. فالخلطة هذه هي ممتازة ومفيدة، وأنا قلت أخواتي نشاركها معاكم لما رأيت استفادة ابن تميم من الوصفة، قلت نشاركها مع أخواتي الغاليات. تفضل أبو عبد العزيز. حاليا بالدول العربية، أغلب الدول العربية يوجد اختبارات examination. الآن طلاب المدارس والطالبات عندهم أم عبد العزيز اختبارات. نعم. فهذه الوصفة ممتازة جدا للعيال وللبنات، للأطفال الابتدائي، المتوسط، الثانوي، بنات الجامعة، العيال أعطوهم. تعالي تفضل. تعالهم تميم. تفضل تيما. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سلم على خالاتك وقلت قول الحمد لله صرت بخير. الحمد لله بخير. أنا أنت بخير؟ أيوة جزاك الله خير. بصدر البكرة إن شاء الله، وبكرة يسجل فهذه أخواتي الوصفة اللي نوصي بها الأخوات سواء للكبار أو الصغار، فهي ممتازة جدا وعندها فوائد ومنافع. بالنسبة للأخوات اللي ما راح يتوفر عندهم طبعا الطحينة، راح أقدم وصفة ثانية اللي كنستخدموها احنا في المغرب وممتازة ومفيدة جدا كذلك للكحة، اللي هي التين أخواتي. سنحتاج للوصفة الثانية إلى تين وزيت زيتون، طبعا يكون أصلي. الحمد لله المغرب يعني متوفر فيه زيت الزيتون، ويعني غالبا يعني الناس ما شاء الله سواء في الشمال أو في الشرق أو كذا، يعني الزيوت الحمد لله متوفرة في المغرب. وفي باقي الدول يعني بصراحة يعني زيت الزيتون متوفر أكثر من زيت السمسم، صح أبو عبد العزيز؟ نعم. فهو متوفر وأصلي. فسنحتاج أخواتي إلى تين يابس وإلى زيت زيتون. سنأخذ 4 ملاعق من زيت الزيتون أو 5 ملاعق نضعها على النار مع القليل من التين، ونتركه إلى حد الغليان. يغلي الزيت، نطفئ النار، نحرك التين جيدا في ذلك الزيت، نقوم بإعطائه للمريض ليلا قبل النوم. يأكل ملعقة أو ملعقتين من التين عندما يصبح طبعا دافئ، ويشرب كذلك الزيت اللي حطينا به التين شرب. وقلت قبل النوم، يعني لازم يتدفى مباشرة عند أخذ الوصفة. تقضي بشكل تام على البلغم، طاردة للبلغم ومفيدة جدا لكل أمراض الصدر. وإذا ما قمنا بتدليك الصدر بزيت زيتون دافئ أو زيت سمسم ستكون النتيجة رائعة جدا والشفاء التام بإذن الرحمن الرحيم. فأخواتي نتمنى أن اللي متوفرة عندها الوصفة الأولى تعملها، واللي ما هي متوفرة قدمنا وصفة بديلة وسهلة لعلاج الكحة والسعال. نسأل الله سبحانه وتعالى العلاج والشفاء لكل مرضى المسلمين أجمعين. كنتمنى أخواتي أنكم تشاركوا الفيديو هذا عن طريق الواتس، تحطوه على صفحاتكم الخاصة بالتواصل الاجتماعي لتعم الفائدة. إذا عجبكم
لا تنسوا تضغطوا على زر إعجاب واتركوا تعليقاتكم أسفل الفيديو. اقتراحاتكم وتساؤلاتكم كنرحب بالجميع. حيا الله جميع الأخوات، وأترككم الآن في حفظ الرحمن. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. الأخوات اللي محتاجين إضافة على الواتس، طيب راح أضع لكم فقط اليوم يعني مدة ساعة أو ساعتين رقم جوالي أسفل هذا الفيديو، يعني بعد ساعتين سأقوم بحذف رقم الجوال. وحياكم الله جميعا، كلكم أخوات وكلكم على العين والرأس. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. كانت معكم أختكم أم عبد العزيز.